حكايات في هواء بيننا. ماذا ترى في حمرة الشفق البعيد؟ وما الذي يبدو هناك؟ ولون هذا البحر أضحى ناضجا كغواية لم يرتكب إثما، كحب لم تبادل فيه قبلات. ووجهك حين كنا هادئين توسعت فيه الحكاية، واعترفت بأنني ممن تبقى عالقا بين الهواء وبين عينيك اللتين تغذتا من صورتي في كأس ماء أو على لوح الزجاج. ولا يزال البحر منكفئا على وجع القديم، وبيننا هذه المسافة كالمسافة بين حد المصل والجلد الطري. وبيننا هذه المدينة من بعيد مثل كمثرى بطعم حامض، وأنا أفتش عنك في عينيك في صوت يزاحمني ملامحك النقية. كل شيء كان يغرينا هناك بما سيأتي لاحقا، والبحر وعد لا يؤجل موجة أو أمنيات لا نحققها معا. وأنا قريب منك من صمت يلاحقنا كنورسة وأغنيات.